فيديو ملخص الأخبار. قبل أي حاجة ما تتصل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وترزع اللايك الجميل بتاعك والاشتراك في القناة. اللايك والاشتراك مش هيخسروك حاجة، فما تبخلش عليهم الاتنين. المدافع أشرف داري يغيب عن مباراة النهاردة لعدم الجاهزية البدنية، وغياب أيضا حسين الشحات ومحمد شكري وأحمد عبد القادر أيضا للإصابة، وعودة إمام عاشور بعد غياب طويل، وأيضا عودة كريم فؤاد وانضمام المهاجم حمزة عبد الكريم لقائمة المباراة النهاردة في مواجهة شبيبة القبائل. الصحفي أحمد عبد الباسط قال المغربي زكريا الدهشوري على رادار الأهلي. أيضا الصحفي إيهاب الخطيب قال إن الأهلي يجهز ل5 صفقات في يناير، بينهم لاعبان أجانب. موقع كورة بلس، جون إدوارد المدير الرياضي لنادي الزمالك تواصل بشكل مباشر مع هادي خلال الأيام الماضية من أجل استطلاع رأيه والاتفاق على الخطوط العريضة بشأن انضمامه للفريق. اللاعب ينتظر حل أزمة القيد قبل الموافقة على العرض بشكل رسمي. تقارير الأزمات تشتعل داخل نادي الزمالك. شيكو بنزا يرفض العودة إلى القاهرة حتى الآن بسبب مستحقاته المتأخرة. اللاعب لم يتقاضى أي أموال من الزمالك منذ أكثر من 3 أشهر، ويحق للاعب انه يفسخ العقد واللجوء الى الفيفا. احمد الجفالي يستعد لتقديم شكوى رسمية الى الفيفا ضد الزمالك بسبب عدم حصوله على مستحقاته المالية المتأخرة منذ شهور، واللاعب يدرس بجدية انهاء عقده مع النادي من طرف واحد. عمر فايد خارج قائمة منتخب مصر المشارك في كأس العرب بسبب رفض نادي أروكا البرتغالي. اليوم السابع دخل علي ماهر المدير الفني لفريق سيراميكا دائرة المدربين المرشحين لتدريب فريقين من الأندية المغربية الكبرى خلال الفترة المقبلة، ويأتي في مقدمة تلك الأندية المغربية فريق الجيش الملكي والوداد المغربي. بس كده معلم، دي نهاية الأخبار والأحداث اللي حصلت، ولو في أي خبر جديد هنزله لك أول بأول. ما تنساش المتابعة واللايك والشير. ده كان نهاية كلامي، سلام.